السر في إنك تخلي ولدك يسمع كلامك من أول مرة بدون ما تحتاجين تصرخين عليه، مو عن إنك تتبعين تقنيات تربوية معقدة أو تلاقين العقاب المثالي اللي يخوفه. السر هو إنك تتكلمين معاه بطريقة دماغه اللي في طور النمو يفهمها، عشان يقدر ينفذ اللي تطلبينه منه من أول مرة. كأخصائية علاج وظيفي للأطفال، اشتغلت مع مئات العوائل ووجدت طريقة بسيطة من 5 خطوات غيرت تماماً كيف الأطفال يستجيبون في كل مرة كنا نستخدمها. شفت أطفال كانوا يتجاهلون كل شيء وعمرهم ما سمعوا كلام والديهم يتحولون لأطفال يسمعون الكلام من أول مرة خلال أيام بس من تطبيق هذه الطريقة. وفي هذا الفيديو راح أشرح لك ال5 خطوات كلها وأوريكي بالضبط كيف تستخدمينها في المواقف اليومية، عشان لما يخلص الفيديو تكون عندك أدوات مثبتة عملياً وفعلاً تشتغل. بس لازم تكملي الفيديو للأخير، لأنه هذه الخطوات مرتبطة بشكل جداً كبير، وأي خطأ بسيط في أحد الخطوات بسبب عدم الفهم الجيد لها راح يخلك كل الطريقة ما تشتغل وتكون بس مضيعة وقت لك. بسم الله، يلا نبدأ بالخطوة الأولى اللي تسمى محفز الارتباط. شوفي، الأطفال بطبعهم ينغمسون تماماً في اللي يسوونه، سواء كانوا يلعبون بألعابهم، يشوفون التلفزيون، أو مثل عيالي في المساء وهم يلعبون بالآيباد، هم يدخلون في حالة تركيز عميقة جداً. ولمن يكونون في هذه الحالة راح يكونون كأنهم لابسين سماعات، كلامك حرفياً ما يوصل لهم. عشان كذا قبل ما تطلبين من ولدك يسوي أي شيء، أنت تحتاجين تشيلين السماعات من راسه. وعشان تسوي هذا الشيء لازم في كل مرة تحتاجين انتباه ولدك، أول خطوة تسوينها هي إنك تمشين له وبعدين تنزلين لمستوى عيونه وتناظرينه بهدوء. وهذا شيء مهم جداً، لأنه لما تقفين فوقه ممكن يحس بالتهديد ويشتغل عنده ردة فعل سلبية تزيد احتمالية إنه يتجاهلك، يجادلك، أو ينغلق تماماً. لكن لما تنزلين لمستواه وتتواصلين معاه على نفس المستوى، هذا يعطيه إشارة أمان، الشيء اللي يزيد احتمالية إنه فعلياً يسمع وش تقولين له. بعدين حطي يدك بلطف على ذراعه أو كتفه، لأنه لما تلمسين ولدك بهالطريقة أنت تشيلين السماعات من راسه وتوجهين انتباهه لك. بعدين بس نادي اسمه وانتظري لحد ما يشوف فيك. لما يصير تواصل بالعين ويشوف مباشرة فيك، هنا تتأكدين إنك فعلياً سويتي ارتباط معه ونجحتي في هذه الخطوة. هنا لازم تنتقلين لإنك تعطينه التعليمات اللي تبغينه يسويها. لكن أحد الأخطاء اللي الكثير من الآباء يسوونها هنا هو إنهم يطلبوا قائمة طويلة ومعقدة من الطلبات والأوامر. وهنا بالضبط وين الأشياء تبدأ تخرب، لأنه بدون ما نحس إحنا نقول أشياء مثل يلا حبيبي لازم ننظف كل هالألعاب ونلبس حذائك وشرابك وتحمل شنطتك وبعدين تركب السيارة لأنه إحنا طالعين. الحين بالنسبة لنا كأمهات وآباء هذه القائمة من التعليمات تبان واضحة تماماً، لكن بالنسبة لولدك هي مثل جدار عملاق من الكلمات يضرب دفعة واحدة. وهذا شيء كثير مرة على دماغ الصغير إنه يستوعبه، خاصة على ذاكرة المعالجة اللحظية الخاصة به. شوفي، فكري في ذاكرة المعالجة اللحظية أو الذاكرة العاملة مثل السبورة الذهنية اللي نحفظ فيها المعلومات بشكل مؤقت. إحنا كبالغين سبوراتنا كبيرة مرة، فنقدر نتعامل مع عدة مهام في نفس الوقت. لكن بالنسبة للأطفال سبورتهم صغيرة جداً، ولما تعطينهم قائمة طويلة من المهام، هالسبورة الصغيرة تمتلئ بسرعة مرة. وواحد من شيئين يصير: يا أما يسوون جزء بس من اللي طلبتيه لأنهم نسوا الباقي، أو ما يسوون أي شيء أبداً لأنهم صاروا مرتبكين تماماً. عشان كذا إذا تبين ولدك يسوي اللي تطلبينه منه من أول مرة، لازم تتأكدين إن تعليماتك مو أكثر من اللي سبورته الذهنية تقدر تستوعبه. وهذه هي الخطوة الثانية، التأقلم مع ذاكرة المعالجة اللحظية لابنك، وراح أقول لك كيف تسوين هذا الشيء بالضبط. أول شيء، أنت لازم تطابقين تعليماتك مع مرحلة تطور ولدك.
في عمر 18 شهر تقريباً، أغلب الأطفال يقدرون يتعاملون بس مع تعليمات بسيطة من خطوة واحدة، مثلاً امسك الكورة. أي شيء أكثر من كذا عادة يكون معقد مرة، وراح يحسون بالارتباك أو الإرهاق. لما يوصلون 2 سنين، كثير من الأطفال يقدرون يتعاملون مع تعليمات من خطوتين، لكن لازم تكون الخطوتين مرتبطة مع بعض. مثلاً امسك الكورة وحطها في السلة. لو قلتي شيء مثل امسك الكورة وروح جيب حذائك، هذا غالباً راح يكون معقد مرة بالنسبة لهم في هذا العمر. وبعدين في عمر 3 سنوات، كثير من الأطفال يقدرون يتبعوا تعليمات من خطوتين مو مرتبطة. مثلاً عطني الدب وبعدين روح امسك الكورة، أو اضغطي لايك وتابعيني عشان محتوى أكثر. أمزح. بعدين في عمر 5 سنوات، أغلب الأطفال يقدرون يتعاملون مع تعليمات من 3 خطوات مو مرتبطة، مثل حط الكورة في الصندوق، امسك حذائك، واركب السيارة. وبالإضافة لمطابقة المرحلة التطورية، مهم كمان إنك تخلين التعليمات قصيرة ومحددة. يعني بدل ما تقولين شي غامض مثل نظف ألعابك واستعد نطلع، واللي فيه خطوات مو واضحة كثيرة مرة، جربي شي واضح جداً، مثل حط المكعبات في العلبة. وأخيراً قليلهم وش يسوون مو وش اللي ما يسوون، لأنه هذا يخليهم يعرفون بالضبط وش المطلوب منهم، واللي يخليهم أكثر احتمال إنهم يسوون اللي تبينه. يعني بدل ما تقولين لا تركض، ممكن بس تقولين امشي بهدوء، أو بدل لا تطلع على الطاولة، ممكن تقولين اجلس في الكرسي. الحين قبل ما نكمل، حابة أقول لك شيء. الحمد لله، وبعد سنوات من الخبرة في العلاج الوظيفي، من علم النفس، من تجربتي الشخصية في تربية أبنائي، ومن مئات الأمهات اللي ساعدتهم، الحمد لله جمعت حرفياً كل شيء أعرفه وكتبت كل شيء في دليل سكينة، اللي هو دليل يدمج بين العلاج الوظيفي وعلم النفس، حتى تتوقعين، تمنعين، وتتعاملين بشكل صح مع نوبات الغضب، الانهيارات، والسلوكيات الصعبة عند أطفالك، حتى يكبرون ويصيرون أطفال منظمين عاطفياً، قويين، واثقين من نفسهم، وسعيدين. الدليل مو بس نظريات، ولكن خطوات واضحة، حلول جاهزة، نصوص تقدرين تستخدمينها بالحرف، وأمثلة حقيقية جمعتها بعد سنين من الخبرة وعشرات الاستشارات الأسرية. لأني أعرف إنك ما عندك وقت تقرين كتب طويلة أو تدورين على حلول في كل مكان، أعرف إنك تبين شيء مثبت إنه يشتغل وتقدرين تطبقين الأشياء اللي فيه من اليوم. الرابط تحت في الوصف، القي نظرة عليه، لأنه حرفياً ممكن يغير حياتك وحياة أبنائك للأبد. طيب، الآن ننتقل للخطوة الثالثة، اللي هي بكل بساطة الانتظار. الحين بعد ما جلبت انتباه ولدك وعطيتيه التعليمات الواضحة، جاء وقت الخطوة الثالثة، واللي أغلبنا نتجاهلها تماماً، واللي هي الصبر. انتي لازم تبقين قدامه وبس تنتظرين لبعض اللحظات قبل ما تكررين التعليمات مرة ثانية. هالخطوة مهمة جداً جداً، لأنه دماغ ولدك يحتاج وقت عشان يعالج الكلمات اللي للتو سمعها، يفهم وش معنى الكلمات، يخطط كيف يسوي اللي تطلبينه منه، وبعدين يخلي جسمه ينفذ. والأبحاث تبين إنه هالتسلسل كامل ياخذ من دماغ الطفل النامي تقريباً 7 إلى 10 ثواني عشان يكمله. عشان كذا لازم تعطينا الوقت يسوي كل هذا. والحين بعد ما انتظرتي بعض الثواني، واحد من شيئين راح يصير. الاحتمال الأول هو إنه ولدك راح يسوي اللي طلبتيه منه، وهذا تحديداً الشيء اللي تبغينه، واللي ينقلنا على الخطوة الرابعة، اللي تعترفين فيها مباشرة إنه اللي سواه صح، ولكن بمدح محدد. يعني بدل ما تقولين شاطر بشكل عام، جربي شيء مثل ما شاء الله حطيت كل المكعبات في الصندوق، أو أحب كيف بسرعة لبست حذاك. لما تكونين محددة بهالطريقة، هذا يساعد ولدك يفهم بالضبط وش سوى زين، يخليه يحس بالفخر الحقيقي بإنجازه، ويحفزه إنه يكرر السلوك المرة الجاية. وكمان يعلمه شيء قوي جدا، وهو إنه اتباع التعليمات من أول مرة يؤدي لردة فعل إيجابية منك، الشيء اللي يبني ثقته ورغبته في التعاون مع الوقت.
أو يمكن بعد ما تنتظرين يحدث الاحتمال الثاني، وهو أنه ولدك ما سوى اللي قلتي له. وإذا صار هذا الشيء، يجي وقت الخطوة الخامسة اللي هي اليد المساعدة. شوفي وركزي معاي في الشيء اللي راح أقوله لك. دايماً تذكري إنه أنتِ تبين ولدك يتعلم إنه لما تطلبين منه يسوي شيء، أنتِ تقصدي إنه يسويه من أول مرة، مو بعد ما كررتي الكلام 100 مرة أو بديتي تصارخين. عشان كذا إذا هو ما سوى اللي طلبتيه منه، لازم تتدخلين وتساعدينه ينفذ في نفس اللحظة. ابدأي بأنك تكررين التعليمات لكن بطريقة أبسط. يعني مثلاً إذا قلتي روح البس وهو بس قاعد يتجاهلك، تقدرين تجربين تقسمين الموضوع. ممكن تقولين البس سروالك، وحتى تشيرين على الشورت عشان يصير واضح مرة. وإذا لسه ما يسويه، هذه إشارة إنك لازم تتدخلين وفعلياً تساعدينه. خلينا نكمل مع مثال لبس السروال. أول شيء تقولين أقعد، وإنتي تشيرين على الكرسي. بعدين تقولين امسك سروالك وإنتي تحطين السروال في يده. وأخيراً تقولين الحين البس سرواله، وإنتي تساعدينه إذا احتاج. وهنا الجزء المهم، لما يكمل كل خطوة إنتي تمدحين جهوده عشان تبنين ثقته وتعاونه. ومع الوقت راح تلاحظين إنهم يبدون يعتمدون عليكي أقل عشان تساعدينهم، وكمان يبدون يسمعون الكلام من أول مرة. هم يتعلمون إنهم لازم يسوون الشيء مباشرة مهما كان. تجاهلك أو المماطلة ما رح يغير حقيقة إنه هو رح يسوي ذاك الشيء الآن من أول مرة تتكلمين فيها معه. عشان كذا التكرار والصراخ من أكبر الأخطاء اللي الآباء يسوونها، لأنه التكرار والصراخ يعلم الطفل إنه كلامك مو جدي. لما تقولين رتب ألعابك رتب ألعابك، قلت لك رتب ألعابك، وتعيدينها 100 مرة وتبدين بالصراخ، طفلك راح يتعلم شيء جداً خطير، إنه أول مرة مو مهمة، وثاني مرة مو مهمة، والتنفيذ يصير بعد المرة العاشرة والصراخ فقط. فأنت من غير قصد حرفياً تدربي دماغ ابنك على تجاهلك. لذلك تطبيقه للخطوة الخامسة ومساعدتك اللحظية له راح تدربه أنه الطلب لازم يتنفذ من أول مرة، سواء بمساعدتك أو بدونها. وفي الأخير دايماً تذكري إنه مو كل شيء راح يكون سلس من أول يوم. أحياناً ولدك الصغير ما راح يكون في مزاج جيد، وهذا الشيء عادي تماماً. هم بشر صغار، لهم أفكارهم، احتياجاتهم ومشاعرهم الخاصة، ومثلنا بالضبط عندهم أيام صعبة أو لحظات بس ما يبون يسوون اللي نطلبه منهم. هذا طبيعي جداً، وما يعني إنك تسوين أي شيء غلط. ومثل ما قلتك، إذا بغيتي تتعلمين كيف تفهمين دماغ ولدك وتعرفين كيف توقفين سلوكيات الصعبة حتى قبل ما تبدأ، وتتأكدين إذا أنت وولدك تحتاجون مساعدة مهنية أو لا ووين تلاقينها، وحابة كل شيء منظم في مكان واحد، وتتعمقين أكثر في كل استراتيجية وتبنين طفل منظم عاطفياً قوي وواثق من نفسه، رابط دليل سكينة تحت في الوصف تحت. ادخلي شوفي واقرأي عنه، ولو حسيتي إنه يناسبك ويناسب عائلتك، يشرفني إنك تنضمين لمئات الأمهات اللي حياتهم تغيرت بفضل هالدليل. المهم، سواء أخذتي الدليل أو لا، أنا فخورة فيك إنك هنا، إنك تتعلمين، إنك تبين الأفضل لولدك. إذا استفدتي من الفيديو، لا تنسين اللايك والاشتراك عشان نستمر نقدم محتوى يفيدكم. أسأل الله يعينكم على تربية أطفالكم ويجعلهم قرة عين لكم. بنشوفكم في فيديو جاي إن شاء الله.